السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود سليمان من قناة TTA Technical Time Analysis، وموضوعنا النهاردة هو رد عن أهم الأسئلة اللي جات لي عن البرنامج وإزاي إن احنا ننزله من الصفر وخطوة بخطوة لحد ما تفتح معاك الشارت. تيجي في جوجل بتكتب جورناليست بروفيشنال 5. لو انت مش عارف تكتبها فببساطة بتروح على أي فيديو، لازم يكون معاك الكلام ده هو موجود على الكمبيوتر بتاعك. فبتيجي هنا هو على أي فيديو وبتلاقي الحاجة مكتوبة في وصف الفيديو. هتيجي هنا هو كلمة جورناليست بروفيشنال 5، تاخدها كده تظللها وتدوس رايت كليك وتاخد كوبي وتروح على جوجل وتكتب جورناليست بروفيشنال 5. يظهر معاك الحاجة كده، بتدوس الأول هنا اهو أول اختيار، تظهر معاك الصفحة ده اهي. تنزل تحت تلاقي كلمة داونلود، بتدوس عليها تقول له يس حفظ. تيجي هنا اهو تفتح. دي حاجة تانية أنا معرفهاش، ما تسطبهاش اهو. ده جورناليست بروفيشنال 5 اهو. بتدوس عليه دبل كليك تقول له يس، وتبدأ بقى ايه نيكست نيكست لحد تقعد تدوس نيكست لحد ما تخلص ويبقى كده اوكي وتسطب معاك. بس انا طبعا عشان هو متسطب عندي على الكمبيوتر فكده. بالمناسبة لازم الكلام ده يحصل على الكمبيوتر، ما ينفعش ان انت تعمل الكلام ده هو على الاندرويد او على جهاز تاني. انا صراحة ما جربتش الماك لان ما عنديش اي اجهزة ماك، فالاخوة اللي عندهم ماك ممكن يقولوا لنا هو اشتغل معاهم ولا لا. بتيجي هنا هو بعد كده بتفتح المتصفح بتاعك، بتفتح الفيسبوك وبتعمل هنا اهو عندك فوق بتكتب كلمة سهم للمتابعة وتعمل عليها سيرش، هتظهر معاك الصفحة ده اهي. انا صراحة تحياتي للقائمين على الصفحة ديت ان هما بينزلوا الداتا تقريبا في اقل من ساعة بعد نهاية الجلسة. فبتدوس هنا اهو على اخر صورة اللي هو التاريخ ده هو يوم الاربع 29/7 دلوقتي، ويظهر عندك الحاجات اللي على الشمال ده اهي. زي ما انت شايف في كذا حاجة. انا بالنسبة لي بختار كامل اغلاق اخر ساعة ميتا ستوب، بدوس عليه بيوديني هنا. بدوس داونلود تقول له حفظ، تفتح المكان اللي انت نزلته فيه. تيجي هنا رايت كليك تكون منزل طبعا برنامج فك الضغط بتاع ملفات اي برنامج. انا هنا منزل من رير. تقول له هنا extract here، بتظهر معاك الداتا. بتعمل ايه على الكيبورد؟ الزرار اللي في الزاوية هتلاقي كلمة كنترول، بتدوس عليها وبعد كده كنت حرف ال A بتتحدد معاك كلها. بتقول له كوبي، بعد كده بتروح بتبدأ معايا خطوة بخطوة سي، بعد كده البروجرام فايل، بعد كده جورناليست. هتلاقي هنا بورتفوليوز، تيجي هنا وتعمل له باست. تمام. لكن انا عشان انا منزل الداتا قبل كده فانا مش هعمل الكلام ده اهو. لكن حضرتك لو نزلت الداتا واشتغلت عليها بتنزل الحاجة مش كاملة، بتنزل بداية من الأرقام، يعني من F1 لحد دي بتحطهم في لحد F333 بتحطهم هنا. ماشي، يعني بتعمل كنترول A
وتشيل التحديد من على اول حاجتين واخر حاجتين. طب بتعمل كده ليه؟ لان انت لو حطيته زي ما هو، في الغالب والعلم عند الله ان الداتا اللي انت مسيبها هتتشال، فخلي بالك من النقطة دي. طبعا انت دلوقتي حطيت الداتا، وبتيجي هنا بتفتح البرنامج. طبعا هتلاقيه على الديسك توب، بس انا عامل له شورت كات على هنا اهو. تدوس له اوكي. بتيجي بقى كبداية من الصفر، بتيجي تعمل نيو بورتفوليو. ماشي. طيب بتيجي تفتح من السي البروجرام فايل. انا هو عندي اكس 86. بعد كده بتيجي هنا اهو، يجي جنراليست بروفيشنال 5 بورتفوليوز. ماشي. هتلاقي كلمة بورتفوليوز ظهرت، تدوس عليها. ديت الرموز، يعني ده مثلا كده ده رمز اللي هو السي اي بي. لو انت حافظه بتدوس عليه دبل كليك وبينزل. لو انت مش حافظ بتدوس هنا سكيورتي، وبتقلب بقى باللغة العربية. باين معاك اهي الحاجة لحد ما تفتح الايه السهم بتاعك. وليكن هنجيب سهم مدينة نصر للإسكان والتعمير، ندور عليه، تدوس عليه دبل كليك بينزل معاك. عايز تدخل ديت لجوه بتقول له داتا هايد. تمام. بينزل معاك الحاجة ديت للتصغير، وديت للتكبير. ديت ان انت تكبر الحاجة ده اهي لفوق شوية، او دي العكس تصغرها. دي تطلع الشارت نفسه لفوق، ودي تنزلها لتحت. بعد كده انت هنا اهو ديت الكروس بتاعك عشان تقدر تشوف. وهنا بيتكتب زي ما قلنا قبل كده الداتا بتاعتك، التاريخ، اليوم، والسعر الفتح وسعر الإغلاق وسعر أعلى سعر وأقل سعر وكمية التنفيذات. ديت عشان تظهر الحاجة في شكل شموع، دي في شكل بارز، دي في شكل تشارت. طيب أنا هبدأ معاكم بإذن الله أول خطوة، وهجاوب على بعض الأسئلة برضك اللي جاتلي. الحاجة الأولانية إحنا بنرسم مربع 9. هو هنا مكتوب رقم 90، بس هو المفروض إن هو ده مربع 9 بتاعنا. بتيجي تدوس عليه هنا اهو، بتختار اللي عليه خطوات في الزاوية. طب ليه يا محمود انت بتختار الخطوات اللي في الزاوية ما بتختارش التاني؟ هوريك حضرتك. لو جبنا اللي على التاني ده هو اللي هو التسعة العادي، بص بيترسم واحد بس كده. شايفين المنظر؟ واحد بس. طبعا ده احنا مش عاوزين الكلام ده. فنبدأ هنا اهو، بتدوس على علامة القفل. ماشي. وبتختار اللي هو ده هو اللي فيه خطوط في الزاوية بتاعته. بعد كده بتدوس عليه رايت كليك، وبتختار الخصائص بتاعته. تيجي هنا عند برايس ستيب وبتبدأ تغيرها. طب بتغيرها ازاي؟ تجيب هنا آلة الحاسبة بتاعتك عادية خالص، تختار أي رقمين فوق بعض. مثلا ده 6.5 وده 6.25. تكتب هنا 6.5 ناقص 6.25 يديلك يديلك 25%. تقسمها أيا كان الرقم اللي هيطلع معاك، تقسمه على ال5 هيطلع ده اهو. تكتبه زي ما هو مكتوب بالظبط، ما تجيش تقوم جايب من العلامة العشرية، لازم تكتب الصفر الأول. ماشي. بعد كده بتروح هنا اهو، وبتدوس هنا على آخر واحدة بتقللها علشان الصورة تتضح معاك شوية. زي ما انتوا شايفين أنا بدوسها وبرجعها، أعتقد إن الفرق واضح. لو عاوز تحط له هنا set as default مفيش مشكلة. بتختار كده، وكل لما تيجي تعمل المربع 9 هيطلع لك الرقم ده اهو.
سواء على السهم ده او على اي اسهم تانية. انا قلت له اوكي ماشي. انا هرجع هنا الشموع اليابانية، وحضرتك بتيجي بتختار هنا اهو، ده علامة الصليب بتختارها، بيظهر معاك كل ما تتحرك ويظهر الداتا اللي تحت ديت، البيانات اللي موجودة تحت دي بتتغير. دي لو وقفنا مثلا هنا اهو على اليوم ده اهو اللي احنا بادئين منه، هتلاقي ان هو بتاريخ 11 ابريل 2018. طيب ليه انا بختار مربع التسعة يبدأ من رقم بعيد كده، من تاريخ بعيد كده اهو؟ ان ببساطة ان انا عاوز اتأكد ان النقطة اللي انا بادئ فيها نقطة كويسة. اتأكد من كده ازاي؟ ان بشوف الخطوط الرئيسية بتاعتي، هل السهم بيحترمها ولا لا. طبعا لو انا عملت الكلام ده بحاجة قريبة، فانا كده بشوف مثلا 5 ل10 خطوط، بينما انا في الماضي لو بادئ من سنة سنتين بيبقى عندي خطوط كتير جدا، فاقدر احدد ان هي شغالة معايا ولا لا. دي اول نقطة. النقطة التانية ان انا عاوز نسبة ان هي تحقيقها تكون نسبة كبيرة فوق 80%. معظم الخطوط فعلا غيرت الاتجاه، حتى لو غيرته ان السهم كان ماشي في اتجاه هابط زي كده، وقام جه هنا اهو قام ماشي في اتجاه عرضي لمدة يومين، او هنا اهو كان ماشي في اتجاه هابط وماشي هنا اهو في اتجاه عرضي لمدة اسبوع، وهكذا. دي بالنسبة لي علامة مهمة ان السهم عملها. الحاجة التانية القيعان القوية والقمم القوية قريبة فعلا من خطوط زمن او من خطوط سعر. دي مش هقدر اعملها لو الحاجة بتاعتي، لو النقطة بتاعتي بادئة قريب. طيب ازاي اقدر ارفع نسبة ان الخط الزمن يكون قوي؟ بتيجي حضرتك هنا اهو في السكويرز وبتختار التايم زون ديت. التايم زون بتاعتك بتيجي عند قمة قريبة وبتختارها. انا مثلا هختار ده اهي، القمة دي ماشي. هتبص تلاقي ان احنا قريبين من نقطة. طيب لو عاوز تقربها شوية هتلاقي الرقم بيتغير، فنبدأ مثلا أقوى حاجة عندنا اللي هي يوم 19 اللي هو كان القاع بتاع مارس. هتلاقي حضرتك إن إحنا عندنا في تقريبا هنا أهو في خلال الأسبوع الحالي في خط زمن قوي إحنا ننتظره. طيب إزاي بقى بتغير البيانات بتاعتك؟ بتيجي هنا اهو بتعمل عليها رايت كليك وتدوس بروبرتس، وبتيجي هنا اهو الحاجة ده اهي بتعمل لها edit، ومن هنا بتختار اللون المناسب بتاعك. انا مغيره باللون الموف ده علشان يبقى واضح لعينيا، علشان الديفولت بتاعه او الضبط الاساسي بتاعه بيكون تقريبا ازرق، فانا مغيره علشان يبقى واضح معايا. طيب لما تيجي هنا اهو الحاجة ديت مع بعضها، احتمالية ان السهم يغير اتجاهه احتمالية اعلى. طيب اخر حاجة، احنا ليه بنستخدم البرنامج الميتاستوك مادام احنا البرنامج بتاعنا قوي؟ هنا اهو انا بستخدم الميتاستوك في الانديكيتورز بس. يعني انت هنا اهو بتيجي على اخر واحدة الانديكيتور وبتختار، هتلاقي هنا اهو مثلا الستوكاستيك ماشي، تقوم دايس عليه تقول له ابلاي. بص بيظهر تحت، بيظهر معاك تحت، لكن هو مش واضح قوي ومش باين معايا كويس، فانا بفضل ان انا افتحه في الميتا ستوك. دي اهم الاسئله اللي جات لي. هنوضح الكلام ده اكتر ان شاء الله في الفيديو التفصيلي بتاع السهم، لكن خلينا دلوقتي نكتفي بالقدر ده هو عشان الفيديو ما يبقاش طويل زياده عن اللازم. واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.